السلام عليكم خوتي، صحة سحوركم ونهاركم مبروك. جيت rapidement نريبوندي على الامام المحترم اللي قال باللي الراجل اللي ما يخدمش وما عندوش دار ما تعطيلوش بنتك. يا حضرة الامام المحترم، ما عندك الحق واش راك تهضر، ولكن انت راك متعجب علاش تهجموا عليك الناس. تهجموا عليك الناس خاطش كلمة الحق اللي راك تقول فيها قلتها نص ما كملتهاش، يعني عالجت الموضوع من طرف واحد. ايه هاني معاك، الراجل اللي ما يخدمش وما عندوش دار ما تعطيلوش بنتك، ولكن كمل كلامك، قول باللي الراجل تاني اللي عنده دار ودار غاز وتعب ودار دراهم ما يستاهلش وحدة عندها passé، ما يستاهلش وحدة مستنزفة في les réseaux تبعت تصاورها. لازم تعالج الموضوع من الطرفين، ما تعالجش الموضوع غير تاع الطفلة اللي النقية اللي تستاهل راجل، parce que الراجل اللي دار دراهم ويستاهل مرة نقية ما هضرتش عليه. صحيت. بالنسبة للناس اللي يقولوا لي علاش قلت الامام عنده الحق كي قال ما نمدش بنتي الواحد ما يخدم ما عنده دار، فهمك اخي الكريم، خاطر ماشي جميع واحد زوالي راجل، كاين لي زوالي وفحل، كاين لي زوالي وطحان. بالمعنى كاين لي زوالي ويحب الناس تدفع معاه الثمن على انه زوالي، وكاين لي زوالي وفحل. زوالي وفحل ما يخليكش تتحلب له باللي هو زوالي. كيفاش؟ نحكي لك حكاية من الخيال. اربعة اصحاب رايحين يتعشاو مثلا، واحد فيهم زوالي ما عندوش دراهم، ما يقول لهمش ما عنديش دراهم، يقول لهم راني مشغول ولا يصيب لهم كالسبه، يدخل للدار يقلي زوج حبات بيض يحملها في روحه وما يقولهمش ما عنديش دراهم، parce que زوالي وفحل عنده اطار ذكوري ما يسمحلوش يخلي الناس يشوفوه ضعيف. هذا زوالي وفحل، donc ما يقول لك انا ما نتزوج خير من اللي نروح انا نقول نبكي لنسابي نقول لهم ما عنديش دار ومنا ويشوفوني ضعيف. donc جميع واحد يجي ما عندوش دار لا خدمة يخطب باين بلي وجهو مطلص وما عندوش اطار ذكوري. Bon خوتي، كما شفتوا في les deux stories الاولين، story الاول عالجت موضوع من طرف والثاني عالجت موضوع من طرف ثاني. Donc نتوما صحاب تيك توك كي ترفدوا story، هاد story اللي ندير فيها ما كان لا ترفدها، ما يسحقوهاش الناس اللي ماشي abonnés عندي، وتضللهم. و les deux stories الاخرين الا رفدتوهم وحطيتوهم في ال compte تاعك ماشي تفرقهم، تحط كل فيديو وحده، parce que كاين اللي يتلاقى بالاولى ما يتلاقاش بالثانية، ونولي نبان انايا عالجت الموضوع من طرف واحد. بارك الله فيكم. رفدوا les deux vidéos حطوهم في فيديو واحد باش يكون التسلسل تاع الموضوع واضح. السلام عليكم.